نقول لكم الحلم ديال اي واحد خدام التجاره الالكترونيه في المغرب هو انه يلقى ريلايبل شيبين كامباني، شركه الشحن اللي موثوقه وسريعه وكتحقق جميع لي بوزوان ديالو، كتصيفط ليه لي فاكتور ديالو في الكونط بونكير ديالو في وقت اللي هو وجيز وكيكون ساتيسفي به. وايضا ديليفري انترفال كيكون قصير، يعني كتليفري من 24 ساعه حتى ل 48 ساعه. كيف ما كنعرفوا كل ما كان الديليفري انترفال قصير كل ما الكاش فلو جينيريشن تيكون سريع. كل ما عطلات علينا الشركه ديال الشحن التوزيع ديال الطلبيات ديالنا كل ما الكاش فلو ديالنا تيكون ثقيل بزاف. مثال الا كنت غنصيفط 50 كوموند اليوم وكانت خصها نورمالمون تليفرا اليوم وشركه الشحن درت فيها اسبوع، هنا شركه الشحن كتعطل ليا البيزنس جروث بواحد الطريقه اللي هي كتاثر على البيزنس ديالي. هذيك 50 كوموند كنت غنليفريها اليوم كنت غناخذ فلوسها غدا، صدقت كنساين حتى السيمانه الجايه. هنايا كما كنلاحظوا السيلز ديالنا كيتاثروا بشكل غير مباشر. بيغ كو سا ماشي غير التعطال ديال الطلبيات، كيكون حتى الروتور. ديك 50 كوموند اللي كان خصني نليفريها اليوم تعطلات على الكليان راه غادي يكون روتور، وبيان سور كاش فلو غادي يكون ثقيل بزاف. وانتم عارفين الاخوان، يعني الفلوس الى تعطلات كتعكل لي البيزنس ديالي مزيان، السيلز كيتقالوا حتى الكاش فلو يعني تيتقال. دونك هنا كيعني بان البيزنس ديالنا كيمشي ثقيل، وهذا الشيء السبب ديالو شنو هو؟ السبب ديالو هو الشركه ديال الشحن. لهذا الاخوان هذا الفيديو ان شاء الله غادي نهنيكم من هذا الشيء. غادي في هذا الفيديو ان شاء الله غادي نتعرفوا على احسن شركه الشحن اللي كاينين في المغرب وشنو هي الشركه المناسبه لينا. هذا هو الغرض ديال هذا الفيديو ان شاء الله. نقدر نقول لكم الاخوان غير بخلال لونغاجمون ديالي في الكوميونيتي ديال ايكوموريورز موروكو لاحظت بان اكثر من 90% ديال الناس اللي خدامين التجاره الالكترونيه تيعانيوا من الشحن، سواء عندهم مشاكل مع شركه الشحن سواء عندهم مشاكل مع لي ليفرور اللي خدامين معاهم. هاد المشاكل اغلبيه ديالهم الاخوان لاحظت كيكونوا سواء في التعطال ديال لي فاكتور ديال الاخوان اللي خدامين التجاره الالكترونيه، او لا الاوردرز اللي كاين، او لا كما تنسميو حنا الناس ديال الاي كوميرس تسلات في لي كوموند. يعني كيكون عندك ستوك وشي مرات كتلقى ناقصه منه حبه جوج ما كتعرفش فين مشات، كتسول يعني الشركه ديال الشحن كتقول لك انا هادشي اللي عندي، تقدر مثلا تسبيها في الليفرور، كتسول الليفرور تيقول لك حتى هو هادشي اللي عندي. هنا كتلاحظ بان راه كاينه شي بلاك هول تيمشيو فيها لي كوموند. وهذه الاخوان بزاف الناس زعما تشكاو منها، هي ان كيلقاو ديما يعني من الستوك ديالهم ناقصين دي بياس، وسيرتو الا كان عندك الطو دروتور طالع، الا كان عندك واحد 10 15 حتى ل 20% ديال لي روتور ضروري غتلقى هاد الاوردرز اللي كاين، وغتلقى ضروري دي بياس ناقصين من الستوك ديالك. ومشاكل عديده الاخوان اخرى كالاكستشينج، مثلا الشركات ديال الشحن كتبغي تبدل مثلا هاد لادريس بلادريس واحده اخرى، يعني كتاخذ واحد الوقت طويل باش كتبدلوا. هذا كيسبب حتى هو في الروتور، هذا اتس ريتيرن ولا كانسليشن فاكتور. وعاد عندنا الاخوان الروتور اللي هو نورمال كيجي بازي على الغوطاغ ديال ليفريزون. هاد المشاكل كامله الاخوان اللي تيعانيو منها الناس ديال التجاره الالكترونيه، وانا متاكد غتكونوا نتوما اللي كتفرجوا فيا، مادام انكم كتفرجوا فيا راكم خدامين في التجاره الالكترونيه. هاد المشاكل غادي نحاولوا نحلوهم اونصومبل فقط بواحد المنصه هي كتعطينا افضل شركه الشحن اللي كاينين في المغرب، كتصنفهم لينا وكتعطينا الريفيوز ديال الناس اللي خدموا مع دوك الشركات ديال الشحن شنو قالوا فيهم. كتعطينا ايضا ديزابديت دي ميزاجور، يعني الشركه شنو جديد فيها، شنو دارت، يعني المدن اللي حيدات، المدن اللي اجوتات جديده. ايضا كتعطينا مكان هاد الشركه الا بغينا نمشيو نتعاقدوا معها او نسولوا على بزاف د الحوايج، كتعطينا المكان ديالها في جوجل مابس. ايضا كتعطينا رقم الهاتف، الايميل، اسم ديال الجيرون د الشركه دي فوا، و كتعطينا لي فيديو، اي حاجه كتعلق بالشركه الاخوان، اي حاجه لايك ليترالي اي حاجه كتعلق بهذه الشركه. هذه المنصه كتزودنا بجميع المعلومات باش نبداو بهذه الشركه، وايضا كتعطينا حتى هذه الشركه يعني كنصحوك تخدم معها او لا. اذا باش ما نطولش عليكم ندوزو نشوفوا المنصه ونشوفوا شنو هما افضل شركات الشحن اللي كاينين في المغرب وكيفاش نديروا نخدموا معاهم. دونك الاخوان هنا اول حاجه كنديروا كندخلوا لshipper.ma كما كتشوفوا هنايا shipper.ma موتور دو ريشيرش دو سوسيتي دو ليفريزون او ماروك. دونك هنا مزيان، هنا عطينا الاي كوميرس والفود ديليفري، عطينا دو كاتيجوريز هنايا. دونك بيان سور حنا تنختاروا اللي مهم اللي كتهمنا هو الاي كوميرس. هنايا كنهبطوا شويه لتحت كيعطينا توب 50 ديال سوسيتي دو ليفريزون
اي كوميرس او ماروك. هنايا كيعطينا احسن 50 سوسيتي ديال ليفريزون في المغرب. هنايا كما كتشوفوا كيعطينا ميم كاع شي وحدين هنا فيريفايد، بحال مثلا هاد سوسيتي او ليفريزون عطينا فيري جود في الريتينغ ديالها، عطينا 9/10 تقريبا. انتم كما كتشوفوا كليكيو مثلا هنا كيعطينا داك السلوغان ديالهم والمدينه والنمره ديال التليفون. هنا كما كتشوفوا عطينا كليمد يعني فيريفايد، هذه غتكون بيان سور فيريفي بلوراقب ايتو في البلاتفورم. هنا كيعطينا الا بغينا نديروا ليها فافوريزي ولا بغينا نصيفطوا لهم ميساج هاد السوسيتي ديال ليفريزون، او لا بغينا نبارطاجيوها مع شي صديق ديالنا. يعني كنكليكيو غير هنا كناخذوا اللين، سواء كنبارطاجيوها في فيسبوك سواء تويتر سواء ايميل. فوالا كيكون هنا اللوغو، هنايا الكوفرتور ديالهم، هنا كيعطينا ديسكريبسيون المسائل، هنايا الفيش تكنيك او الفيش سوسيتي. هنا كيعطينا الايميل ديالهم كما كتشوفوا، هنا الايميل بروفيسيونيل ديالهم فين كيجاوبوا. هنا كيعطينا النمره ديال التليفون، هنا كيعطينا لو سيت، وهنا كيعطينا المدينه اللي كاينه فيها، وهنا السوشيال بروفايلز ديالهم. كما كتشوفوا الا كليكينا مثلا على السيت ديالهم غيدينا السيت ديال سوسيتي دي ليفريزون. ها هي، هذا غير اكزامبل بيان سور. هنا كيعطينا البرايس رينج او لا البري موين، يعني هنا عندنا من $2 تقريبا حتى ل4. انتما كما كتشوفوا هنايا كيحسب هو بالدولار هذا البلاتفورم، يعني من 20 درهم تقريبا حتى ل 40 درهم. هذا هو الموين ديال ليفريزون ديالهم في كاع المدن تقريبا المغرب كامل. هنا تيعطيونا لي كاركتيرستيك ديال السوسيتي، مثلا فاست ديليفري، وير هاوسينغ، يعني هما كيخزنوا عندهم او ميم طون عندهم يعني ليفريزون ديالهم غابيد. عاد تقدر تشوف اوتر كاركتيرستيك هنايا بهذا السي اول. هنايا لي فوتو ديالهم، هنا فيديو ديال السوسيتي دي ليفريزون ديالهم بيان سور. هنا هذا تنظن هنا يعني الفيديو كنظن خصو يتقاد ولا حيدوه. هنايا كتلقاو لي ريفيو لي زافي ديال الناس على سوسيتي دي ليفريزون. وهنا في الجنب الماب لا كارت كتلقاو اين بلاصه كاينه هاد السوسيتي ديال ليفريزون. يعني الا كليكيتي هنا كيديك الماب حتى البلاصه فين عندهم هما لو سياج. بالنسبه هذا مثلا كيعطينا التوب 50 ديال الاي كوميرس كما كتشوفوا هنايا. لتحت كيعطينا عاوتاني التوب 10 ديال الفود ديليفري اللي كاينين في المغرب، مثلا غلوفو، جوميا، جيب لي معاك، نوك نوك، فود، هادو كاملين تيصنفهم هنايا في الهوم بيج ديال هاد البلاتفورم اللي هي shipper.ma. كما كتشوفوا تقدر تكليكي عاوتاني على الانتربريز. هنايا هادو دي زونتربريز طوندونس كما كتشوفوا طالعين هنا ديال الفود ديليفري، وهادو دي زونتربريز طوندونس ديال اي كوميرس. دونك حنا مثلا هنا نكليكيو على غلوفو باغ اكزومبل، نشوفوا البروفايل ديالهم كيفاش داير. كما كتشوفوا هنا كيعطينا اللوغو ديال الشركه كما العاده، عاوتاني تيعطينا نمره التليفون، ديسكريبسيون، لي كاركتيرستيك. هنايا غلوفو تا هما تيقبلوا الكاشون ديليفري، هو عطينا هنايا لي زيماج ديالهم. شوف مثلا تاخذ فكره على لي ليفرور ديالهم كيفاش دايرين، تاخذ فكره على الموتور سايكلز ديالهم كيفاش دايرين، او موا بعدا تاخذ فكره على السوسيتي كيفاش دايره، زعما الطريقه باش كيخدموا وداكشي اللي عندهم ايتترا. عاد هنا عاوتاني كتلقى عاوتاني لي فيديو، كتلقى الريفيوز ديال الناس على غلوفو، الناس اللي خدموا بها كيفاش كان السيرفيس ديالهم ايتترا. هنايا كتلقى دوطخ فيديو عاوتاني كيفاش كيخدموا لي ليفرور ديال هاد الشركه ايتترا. يعني كتلقى اي حاجه متعلقه بالشركه. بليس واحد الميزه اخرى هو بان مثلا الا ما لقيتيش الشركه اللي انت كتقلب عليها مثلا هنايا في التوب 50، تقدر تجي مثلا غير هنا الفوق وتكتب السميه ديالها. مثلا كنقلب مثلا على شي سوسيتي بغيت نبدا معاها، مثلا سميتها اوزون مثلا اكسبريس ولا هذا، كيجي كيطلعها ليا هنايا. كنختار بعدا الكاتيجوري، هنا كندير اي كوميرس، اولا تقدر ديرهم بجوج، اي كوميرس وفود بجوجهم او ميم طون. كنختار مثلا الاي كوميرس هنايا، وهنايا كنجي كنعزل السوسيتي اللي بغيت نخدم معاها. هنا كيطلع ليا الفيش ديال السوسيتي، فيش تكنيك كامل كما كتشوفوها هو كيطلع هنا، لي بروفيل ديالهم في السوشيال ميديا، لي كاركتيرستيك حتى هما ايتترا. المهم نفس البلان اللي طلع لنا في الاول، غير هنا كتمشي قاصدها نيشان، يعني كتمشي قاصدها نيشان كتكتبها كيطلع لك المسائل ديالها كامل. كنطلعوا مثلا هنايا كنجيو كنطابيو باغ فيل مثلا، هنا كنا نعزلوا فاس، طنجه،
ايتترا ايتترا، اولا كيطلع لنا هو راندوملي هنايا لي سوسيتي لي طوندونس اللي خدامين مزيان. هانتوما كما كتشوفوا هنا الاخوان كاينين الايفنت لي زيفينمون ديال لي سوسيتي ديال فريزون، كتجي هنايا فقط هنا عطيك نو ايفنتيات اولا جوست كتجي في الهوم بيج كتختار الدات وكيطلع لك لي زيفينمون. هو مثلا هنا لو 25 مثلا كنختاروا من لو 27 مثلا حتى 6 جولاي مثلا هنا، وكنديروا سواء اي كوميرس سواء فود ديليفري. كيعطينا كاع لي زيفينمون تقريبا اللي غادي يكونوا ديال لي سوسيتي ديال فريزون، مثلا لي كونفيرونس لي ميتينغ بزاف الحاجات، يعني سواء كانوا خارجين في شي فيل يعني كيديروا شي اكزيبيشن ديالهم ولا شي حاجه يعني كيطلع لك هنايا. يعني الا كانوا مثلا غيجيو للمدينه ديالك، مثلا انت ساكن في وجده مثلا وهاد الشركه كاينه في كازا، يعني مثلا عندك اشغال ما قدرتيش ديبلاصا من وجده حتى لكازا، تقدر مثلا غير تدخل هنا تقلب على الايفنتس تشوف شي نهار مثلا جايين عندكم هما الوجده ولا شي حاجه، غير هنا خلال هاد البلاتفورم هذه وتسناهم حتى يجيو يعني، وديك الساعات يعني تقدر تتعاقد معاهم تقدر تسولهم على اي حاجه بغيتي. بالنسبه هذا الانترفاس ديال البلاتفورم كما قلنا تيطلع البيست اوف، كتلقاو هنا الريفيوز مثلا دي ها ال ولا دي اش ال شنو قايله على shipper.ma ريفيو ديالهم ايتترا. عندنا الاخوان الجميل في الامر هو عندنا اسباس ممبرشيب في هذا البلاتفورم، غير هو حاليا متاحه فقط للشركات ديال الشحن، مازال ما تلقوهاش زعما العام مثلا ماشي اي واحد يقدر يكري كونت دابا حاليا، غير الشركات ديال الشحن هما اللي كيتكريا ليهم كونت هنايا وكيدخلوا مثلا كيدخلوا الايميل ديالهم والمود باس وكيدخلوا الباك اند. بالنسبه للباك اند الاخوان تيبان بحال هكا. دونك الاخوان الباك اند كيبان بحال هكا، انتما كما كتشوفوا هنايا كيبان الليستينغ ديالك شحال مبيبليي. هادو بالنسبه لي سوسيتي ديال ليفريزون. كيبان الريفيوز بالنسبه لي باك ديال لي سوسيتي اللي مشاركين في البلاتفورم ايتترا. هادو يقدر ما يعنيش الناس اللي خدامين التجاره الالكترونيه، هاد البارتي دي تقدر تعني اكثر الناس اللي عندهم شركات ديال الشحن يشوفوا مثلا البلاتفورم من الباك اند ديالها كيفاش داير. فوالا كيطلع لك ريفيوز هنايا، كيطلع لك لي ميساج ديال لي كليون اللي صيفطوك مثلا لي ميساج بغاو يتراسلوا معاك على وديت السوسيتي ديال ليفريزون ديالك. هنا البروفيل مثلا السميه لادريس ليماج ايتترا. هنا الكامبانيز اللي انت مليستي كيطلعوا كاملين هنايا. تقدر مثلا تكون عندك جوج شركات ديال الشحن وتكون مليستيهم مثلا. وهنايا الداشبورد، هنا الفولورز شحال من واحد مفولويك داخل البلاتفورم وانت شحال مفولوي من واحد. اتس كايند اوف اتس سورت اوف ا بروفايل، فهمتيني بروفايل عادي بحال اي بروفايل. دونك كيطلع لك لي ستاتستيك. دونك فوالا نعاودو نرجعوا لهنايا البلاتفورم. دونك فوالا الاخوان تقريبا حاولت نشرح اهم المزايا ديال shipper.ma اللي هي كما قلت لكم بحال بغيتي تقول اليكسا ديال لي سوسيتي ديال ليفريزون في المغرب. هي كتصنفهم كتعطيك لي زافونتاج ديالهم كتعطيك بزاف د الحويجات. دونك حتى نتوما تدخلوا من بعد زعما وتختاروا سوسيتي ديال ليفريزون اللي عجباتكم، مثلا كديروا ليها فافوريزي بحال هكا، او لا يعني تدخلوا كتكونسلتيو لي سوسيتي كاملين اللي تيعجبوكم. دونك تنظن انني شرحت اهم المزايا ديال هاد البلاتفورم. دونك الاخوان من الان فصاعدا حتى واحد ما غادي يلقى شي مشكل مع لي سوسيتي ديال ليفريزون ان شاء الله، يعني ما غادي تخدم مع سوسيتي ديال ليفريزون حتى تقرا عليها مزيان، تشوف الريفيوز، تشوف الناس شنو قالوا عليها، تشوف تقارنها مع لي سوسيتي الاخرين، تشوف كيفاش دايره. يعني ما تبقاش غير تجي وتخدم مع اي سوسيتي ديال ليفريزون. هذا هو المغزى ديال هذا الفيديو، هذا هو ديال انك يعني نوجدوا لك كاع لي سوسيتي ديال ليفريزون وما تخدمش مع اي وحده كانت، غتسيليكسيوني البيست اوف ذا بيست او لا احسن وحدين اللي كاينين في السوق المغربي. كنتمنى هذا الفيديو يكون عاونكم على الاقل حيد لكم مشكل ديال ليفريزون في المغرب، او لا حيد لكم مشكل ديال اش من سوسيتي نخدم معاها في المغرب مثلا بالنسبه للتجاره الالكترونيه. وهذا السؤال راه شائع ومطروح وكاين تقريبا تقدروا تلقاوه في اي بلاصه مشيتوا في لي جروب ديال الاي كوميرس او لا اي واحد خدام الاي كوميرس راه كيسول هذا السؤال اللي هو شنو هي سوسيتي ديال ليفريزون اللي نقدر نخدم معاها. هذا هو الجواب ديالو والجواب الوحيد اللي كاين حاليا في المغرب. وتبارك الله عليكم. واهم حاجه ما تنساوش ديروا سبسكرايب لحقاش جايين شي فيديوهات ان شاء الله احسن من هادو. فولو في انستغرام ونضموا للكوميونيتي ديالنا ايكوم اوريورز موروكو. تبارك الله عليكم الاخوان ونشوفكم في النكست فيديو.